السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ أعزاء، مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد. إن شاء الله هذا الدرس غنديرو فيه لي فورس، يعني تتمة ديال الدرس ديال لي زاكسيون ميكانيك. دونك على بركة الله غادي نبداو. أول حاجة غنشوفوها هي موديليزاسيون دو لاكسيون ميكانيك. غنبداو بنوسيون دو فورس، يعني شنو هي هاد لا فورس، اش كتعني هاد لا فورس. دونك لا فورس هي القوى. Donc, une action mécanique est modélisée par une grandeur physique appelée force, notée en général F. F كنديرو عليه متجهة فوق منه. يعني شنو هي لا فورس؟ لا فورس هي نيت لي زاكسيون ميكانيك. غير لي زاكسيون ميكانيك هما التأثيرات الميكانيكية، ولا فورس هي القوى. عندهم نفس المفهوم، غير هاد لا فورس كتميز بواحد المميزات. يعني مثلا في الرياضيات درتو فيكتور، يعني متجهة. المتجهة كتميز بالطرف ديالها، كتميز بلا لونغور ديالها، يعني المسافة اللي فيها، كتميز بالمنحى ديالها إلى غير ذلك. حتى هنا لا فورس كتميز بديك المميزات. هذا هو الاختلاف ديال لا فورس مع لي زاكسيون ميكانيك. اما تأتي يعني التأثيرات الميكانيكية هي تأثير جسم على جسم ما، حتى القوى هي القوى المطبقة من طرف جسم على واحد الجسم. دونك هنا نشوفو لي زيكزومبل. دونك هنا عندنا l'action d'un aimant sur le clou en fer. يعني هنا ليمون كيأثر لنا، المغناطيس كيأثر لنا على الحديد. دونك ما بقيناش غنقولو لاكسيون، غنوليو غنقولو شنو؟ لا فورس اكزيرسي باغ ليمون سور لو كلو اون فير. شتو ما تبدلو والو، غير هنا لاكسيون بدلناه بلا فورس. يعني غير هنا التأثير مطبق من طرف النابض على الحديد، هنا القوى المطبقة من طرف النابض على الحديد. نشوفو مثال آخر. هنا لاكسيون دو لا تير سور لو كلو اون فير، يعني تأثير الأرض على هاد الحديد، يعني الجاذبية. دونك اش غنقولو لا فورس اكزيرسي باغ لا تير سور لو كلو اون فير، يعني القوى المطبقة من طرف الأرض اللي كاين هنا، يعني الأرض تؤثر على الحديد. صافي، يعني ما كاينش شي فرق بيناتهم. دونك كما قلنا هاد لا فورس كتميز بواحد المميزات، يعني كاركتيرستيك دون فورس. اون فورس اي كاركتيريزي باغ شنو؟ اول حاجه عندنا بوين دابليكاسيون، يعني نقطه تاثير. ثاني حاجه هي لا دغوات داكسيون، يعني خط تاثير، ولا لا ديريكسيون اللي هي الاتجاه، راه بحال خط تاثير مع لا ديريكسيون راه بحال. دونك هنا عندنا لو سونس، يعني المنحى ديال هاد القوى فين غاديه. و لانتونسيتي هي الشده ديالها، يعني واش الشده ديالها قويه بزاف ولا غير شويه. يعني واش داك الجسم اللي كيطبق القوى كيطبق واحد القوى قويه بزاف ولا غير شويه. هذيك هي لانتونسيتي. دونك غنبداو بالبوين دابليكاسيون، وغنشوفو بوين دابليكاسيون دون فورس دو كونتاكت لوكاليزي، يعني غنشوفو نقطة تأثير ديال القوى ديال التماس الموضع. دونك غنشوف اكزومبل. هنا عندنا لو فيل exerce sur la balle une force de contact localisée en A. يعني هنا الخيط ديالنا كيأثر لينا على الكرة في واحد النقطة، هذيك النقطة هي لو بوين دابليكاسيون. دونك هنا بوين دابليكاسيون دو سيت فورس، يعني ديال هاد القوة، نقطة التأثير ديال هاد القوة شناهي؟ هي لو بوين A، يعني بوين دابليكاسيون ديالنا هي البوين A. قال لكم هنا pour une force de contact localisée, le point d'application est le point de contact entre l'acteur et le receveur de la force. يعني قال لكم هنا بالنسبة لو كونتاكت لوكاليزي، يعني التماس الموضع. إلا بغيتو تعرفوا لو بوين دابليكاسيون ديالها، هي ديك نقطة التماس ما بين لاكتور مع لو ريسيفور. ياك لاكتور هو لو فيل والريسيفور هو لا بال. دونك هنا نقطة التأثير اللي بيناتهم، نقطة التأثير هي نقطة، يعني النقطة ديال التماس ما بين هذا وهذا، هي هذيك النقطة هي اللي كنسميوها بوين دابليكاسيون. دابا غنمشيو نشوفو بوين دابليكاسيون دون فورس دو كونتاكت ريبارتي. دونك هنا غنشوفو ديال تماس موزع. نشوفو كيفاش غنخرجوها.
pour une force de contact répartie, le point d'application est le centre de la surface de contact. يعني اش قال لكم هنا بالنسبه لي كونتاكت ريبارتي الا بغيتو تعرفوا البوان دابليكاسيون ديالها راه هي لو سونتر دو لا سيرفاس دو كونتاكت، يعني هي ديك المركز ديال التماس في ديك المساحه فاش كيتلقى لاكتور مع الغوسوفور، يعني ديك المساحه الصغيره كتمشيو ماشي صغيره كبيره سمحوا لي الكبيره كتمشيو للمركز ديالها. نشوفوا المثال وغادي نفهموا. دونك هنا عندنا اكسيون دو لا طابل سور لو ليفر، يعني شنو عندنا طبله كتاثر لينا على لو ليفر ديالنا، بغينا حنا نعرفوا نقطه التاثير فين كاينه، يعني بوين دابليكاسيون. دونك بوين دابليكاسيون كاينه هنا الا شفتو كما قال لكم رجعوا لهذا الشيء اللي قال لكم السونتر دو لا سيرفاس دو كونتاكت، يعني فين كيتلقى هذا مع هذا كيتلاقاو في هاد لا سيرفاس في هاد المساحه، يعني كتمشي كدير المركز ديال ديك المساحه، هاد المساحه كحله كدير المركز ديالها كيجي في الوسط، يعني هاد النقطه الحمراء هي لو بوين دابليكاسيون، حنا سميناها دابا سي، دونك غنقولوا بوين سي. نشوفوا دابا بوين دابليكاسيون دون فورس ا ديستونس، يعني دابا شفنا لوكاليزي شفنا ريبارتي، دابا غنشوفوا ا ديستونس، يعني الا كان واحد الجسم كيأثر على واحد الجسم ولكن ما كيتلاقاوش، يعني بيناتهم واحد المسافه. دونك قال لك هنا pour une force à distance le point d'application est le point et le centre de gravité de l'objet qui subit la force. يعني شنو قال لك هنا الا بغيتي تعرف نقطه التاثير ديال هاد لا فورس ا ديستونس هي لو سونتر، هي المركز ديال داك الجسم اللي كنأثروا عليه، يعني اللي كنطبقوا عليه ديك القوى. غنشوفوا المثال وغنفهموا. دونك اكزامبل هنا عندنا اكسيون دان ايمون سور لو كلو اون فير، يعني تاثير المغناطيس على الحديد، مسمار ديال الحديد، يعني كيف فين كيأثر هاد المغناطيس على هاد المسمار ديال الحديد كيأثر عليه عن بعد. دونك هنا قال لك هنا الا بغيتي تعرف نقطه التاثير هي لو سونتر دو غرافيتي، يعني فين غتجينا دابا هاد البوين دابليكاسيون. هنا عندنا البوين دابليكاسيون، يعني فين غنديروها قال لك خصكم ديروها في لو سونتر دو غرافيتي دو لوبجي كي سيبي لا فورس، يعني اللي كنأثروا عليه، يعني اللي هو الغوسوفور، يعني الغوسوفور ديالنا هو لو كلو اون فير. دونك هنا غنمشيو لو سونتر ديالنا، لو سونتر ديالنا غيجينا هنا، دونك هي لو بوين بي، هاد البوين الحمراء هي لو سونتر ديال هاد المسمار، يعني هي المركز ديالو وسميناها بي، دونك غنقولوا هنا بوين بي. دونك هنا غنشوف عاوتاني واحد المثال ديال ا ديستونس نيت عاوتاني، يعني فورس ا ديستونس، سمحوا لي هنا ما كايناش تي ما كايناش هاد دو. دونك هنا اكزامبل هنا عندنا اكسيون دو لا تير سور لو سفير، يعني تأثير الارض على هاد لو سفير ولا على هاد لو كوب بحال. دونك بغينا نعرفوا لو بوين دابليكاسيون ديالنا، يعني فين كتأثر ليا هاد الارض اللي هي لا تير على هاد لو سفير ولا على هاد لو كوب. الا كتلاحظوا كتأثر ليا قال لك كتأثر ليك على في لو سونتر دو غرافيتي دو لوبجي كي سيبي لا فورس، يعني كتأثر لينا في المركز ديال هاد الغوسوفور. دائما كتمشيو للغوسوفور ا ديستونس، كتمشيو للغوسوفور كتقلبوا على المركز ديالو، داك المركز هو نقطه التأثير ديالكم. دونك هنا دابا شنو هي البوين جي، المركز ديال هاد لو سفير هي جي، المركز ديال هاد لو كوب هو جي، دونك لو بوين دابليكاسيون ديالنا هي جي. دونك دابا غنشوفوا شفنا دابا البوين دابليكاسيون، غنمشيو نشوفوا لا دروات داكسيون اللي هي لا ديريكسيون، يعني لا دروات داكسيون هي خط التأثير، وبالنسبه لا ديريكسيون هي الاتجاه. نشوفوا الاتجاه ديال هاد لا فورس ديالنا. دونك les deux forces exercées par le câble sur la caisse ont le même point d'application mais elles n'ont pas la même direction. يعني هنا لا دروات داكسيون، هنا كما كتلاحظوا هنا هو لا كيس هو لو فيل لو كابل، سمحوا لي انا لو كابل، يعني هنا عندنا واحد الكابل كيأثرني على هاد لاكيس، عاوتاني هنا عندنا واحد الكابل كيأثرني على كيس. غير هنا
درناه نيشان. هنا طلعنا الكابل شويه. بغينا نعرفوا دابا شنو هي لا دغوات داكسيون، يعني الخط التأثير. خط التأثير هو هذا، هو كيمشي اصلا مع لا فورس، هو من هاد النقطة A حتى لهاد النقطة B، يعني هاد المستقيم A B. ساهل هو. حتى هنا كما كتلاحظوا هو هاد السطر الكحل، شفتو غير هنا طالع، هنا شنو وقع ليه؟ هنا النيشان هنا افقي، هنا طالع شويه مائل شويه، يعني انكليني. دونك شنو هي الضغوات ديالنا؟ هنا كنقولوا كنديروا النقطه بي هنا وكنديروا النقطه بي هنا، وكنسميو لا ضغوات ا بي. يعني ماشي شي حاجه، هي غير داك الخط اللي كيمشي مع نقطه التأثير، وكديروا واحد النقطه اخرى وكتقولوا هذه هي لا ضغوات، كتسميوها لا ضغوات ا بي ولا كتسميوها اللي عجبكم نتوما. دونك غنشوفوا دابا لانتونسيتي، يعني الشده، يعني الشده ديال هاد القوى. L'intensité d'une force est une grandeur physique notée Fp. بالنسبة للانتونسيتي ما كنديروش المتجهة كما قلنا في لا فورس، كنا كنديرو واحد لا فليش فوق منها. بالنسبة للانتونسيتي الشدة ما كنديروش، كنديرها حرف كبير ماجيسكيل صافي، هذيك هي لانتونسيتي، كنقولو تساوي واحد القيمة. المهم غنشوفوها من بعد. دونك لانتونسيتي هي لا فالور دو لا فورس اكزيرسي، هي ديك القيمة ديال القوى المطبقة. كيف ما قلت لك قبيله، هي يعني القوة ديال القوة ديال الجسم على واحد الجسم آخر، يعني واش هاد القوى كثيرة ولا قليلة. دونك هنا لونيتي انترناسيونال دو لانتونسيتي اي لو نيوتن، يعني الوحدة العالمية ديال باش كنحسبوها لانتونسيتي. مثلا الوحدة العالمية كما كنقولوا، المهم بالنسبة لا فيتاس هي المتر بار سكوند إلى غير ذلك. غير هنا القوى الوحدة ديالها هي نيوتن، كنرمزو ليها ب N majuscule. Pour mesurer l'intensité de la force, on utilise le dynamomètre. بالنسبة إلا بغينا نحسبو هاد لانتونسيتي كنحسبوها بالدينامومتر، كنستعملو واحد الجهاز سميتو دينامومتر صافي. هنا عندنا كيلكو تيب دو دينامومتر، هنا دينامومتر تيبولير، هنا دينامومتر اكادرون، هنا دينامومتر نيميريك. هذا نيميريك دغيا كيحسب لينا، هذا فيه 10 نيوتن، يعني كنعلقو بداك الجسم ديالنا هنا، وهو كيعطينا شحال ديال النيوتن هنا. وحتى هذا فيه هنا ترتيب، هنا فيه الاعداد، الدرجه ديال الاعداد كنحسبو. يعني هنا لي تيب اللي كنستعملو باش كنحسبو هاد لانتونسيتي. دونك دابا غنشوفو لو سونس، يعني المنحى ديالنا. بالنسبه لو سونس، les forces exercées par le câble sur la caisse ont le même point d'application، عندهم نفس نقطة التأثير et la même direction، عندهم نفس الاتجاه، mais ils n'ont pas de même sens. غنشوفوها في المثال. دونك إلا كتشوفو هنا عندهم نفس النقطة، ها هي هنا وهنا، خط التأثير هو هذا، خط التأثير ديال هادي هو هذا، يعني نفس خط التأثير عندهم، ولكن ما عندهمش نفس المنحى. علاش؟ دونك هنا لو سونس ديال هاد الاولانيه هي دو ا فيغ سي. علاش؟ شوفوا فين كيجر هاد اليد، فين كيجر هاد لاكيس، كيجرها من ا كيديها عند سي، يعني دو لا غوش فيغ لا دغوات. ولكن بالنسبه لهذا اش كيوقع ليه؟ هنا هاد اليد فين كتجر هذا، يعني كديه من نقطه ا لنقطه بي، يعني دو لا دغوات فيغ، شوفوا غير السهم فيغ لا غوش. يعني دابا الا كتشوفوا هاد السهم اللي كاينه مع هاد السهم اللي كاينه، هذا جاي هكا وهذا جاي هكا، يعني عندهم لو سونس ديالهم، يعني المنحى ديالهم مختلفين متعاكسين. دونك لو سونس دو ا فيغ بي الثاني هو دو ا فيغ بي. دونك دابا غنشوفوا لي زيكزامبل، يعني غنخرجوا لي كاركتيرستيك ديال دونك على بركه الله. عندنا هنا عندنا لا فورس exercée par le fil sur le ballon، يعني هنا واحد الخيط كيأثر لينا على لو بالون، بغينا نخرجوا لي كاركتيرستيك ديالو.
بوان دابليكاسيون ديالها شنو؟ هنا بعدا عندنا كونتاكت لوكاليزي، يعني نقطة التأثير هي لو بوان أ. دونك لا دغوات داكسيون ولا لا ديريكسيون قلنا دائما هو داك الخط اللي كيدوز من نقطة التأثير. يعني كنختار واحد النقطة بي هنا وكنسمي هنا لا دغوات أ بي. دونك خط التأثير هو أ بي، لا دغوات أ بي. بالنسبة لو سونس هو دو أ فيغ بي، يعني هذا معلق، يعني معلق في الخيط، يعني بحال كيهزو كيطلعو الفوق، يعني من أ نحو بي. دونك هنا لانتونسيتي قلت لكم قبيله لانتونسيتي، شفتوا الفرق بيناتها. لانتونسيتي هي ما كنديروش متجهه فوق منها، دونك هي كنديروش داك لافليش، دونك هي اف كتساوي 3 نيوتن. مثلا هاد 3 نيوتن كيعطيوها لكم في التمارين، كيقول لك راه لا فورس اللي طبقنا على هذا الجسم على هذا الجسم كتساوي 3 نيوتن. نشوف واحد ليكزومبل اخر. انا غنخرجوا لي كاركتيرستيك ديال هذا اكزومبل. لا فورس اكزيرسي باغ لا تير سور لو سفير، هنا تاثير ديال الارض على هذا لو سفير. يعني لو بوان دابليكاسيون ديالها هي ديجا شفنا هاد لو سفير قبيله، لو بوان دابليكاسيون ديالها هي شنو؟ هي جي، يعني المركز ديال هاد الجسم. دونك لا دغوات داكسيون هي لا دايريكسيون نيت. دونك شنو هي لا دغوات؟ هي لا دغوات فيرتيكال باسون باغ جي، يعني واحد لا دغوات فيرتيكال هكا غادي عند نيشان عند الارض، باسون باغ جي كدوز من جي وكتمشي نيشان الارض. ولا تختار نتوما واحد النقطه هنا في الارض تسميوها مثلا ا وكتقول ليه لا دغوات جي ا بحال بحال. دونك هنا لو سونس ديال هنا شنو هو؟ هو دو جي فيغ لو با، يعني فين كتجبد هاد الارض الجسم كتجبدو عنده. دونك هي من جي نحو لتحت لو با. دونك هنا لانتونسيتي مثلا سميناها كنسميوها بي، هادي اللي كتبقى الارض كنسميوها دائما بي، كنعطيناها 5 نيوتن. دونك دابا وصلنا لريبريزونطاسيون دون فورس، يعني كيفاش كنمثلو هاد لا فورس. دونك هنا لا فورس ريبريزونتي بار اون فيكتور، دائما كنرسموها بواحد المتجهه، يعني سيغمون فليشي، يعني واحد كنديرو اف كنديرو فوق منه واحد السهم. Pour représenter une force par un vecteur, il faut respecter les conditions suivantes. ضروري خصنا نحترمو هاد les conditions suivantes. شنو هما؟ أول حاجة le point d'application de la force et l'origine des vecteurs. دائما point d'application هي الأصل ديال المتجهة ديالنا. La direction et le sens de la force sont sur des vecteurs. L'intensité de la force est proportionnelle à la longueur des vecteurs. يعني كتكون عندنا واحد دائما حيت لانتونسيتي عندنا بنيوتن، خصنا دائما حنا ما يمكنش نرسموه بنيوتن، كنرسمو حنا بالسنتيمتر. داكشي علاش خصنا نحول داك نيوتن للسنتيمتر. داكشي علاش اون شوازي اون ايشيل بور باسي دو لانتونسيتي، باش نتحولو من لانتونسيتي فيغ لا لونغور كنختارو واحد السلم. هنا مثلا عندي واحد نيوتن، الا بغيت نرسم واحد نيوتن كنرسمو ب3 سنتيمتر. مثلا انا عندي واحد لا فورس فيها 2 نيوتن، يعني بشحال غنرسمها ب6 سنتيمتر، يعني كل واحد كتمثل ليا 3، يعني شحال غتمثل ليا 2؟ هي 3 زائد 3 يعني 6 سنتيمتر. دونك هنا اكزومبل اللي جا شفنا قبيله، بغينا دابا نمثلو نديرو ريبريزونطاسيون دو لا فورس اف، سميناها اف، يعني اف ها هي اف هي ديال لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سور لو بالون. دونك هاد اف بغينا نمثلوها. دونك السلم اللي عندنا هو عندنا واحد نيوتن كتساوي واحد سنتيمتر. دونك حنا اف ديالنا كتساوي 2، ها هي خدينا من هنا لانتونسيتي كتساوي 2، يعني كل واحد كتمثل ليا 2، يعني هنا عندي 2، يعني 1 زائد 1 كتساوي 2 سنتيمتر. دونك الا بغيت نمثلها كنمثلها، يعني هاد لافليش اللي درت هنا دائما قلت لنا ليكم كيبدا من نقطة التأثير. ها هو بدا من نقطة التأثير وطلع لو سونس فين غادي الفوق. ها هو لو سونس قلنا هنا من ا حتى ل بي، يعني داكشي علاش كنرسموها من نقطة ا كنطلعوها نيشان عند بي. وشحال كيكون في هاد لافليش؟ كيكون فيه 2 سنتيمتر وصافي. وكنسميها هنا
اف كندير سهم فوق منها حداها. دونك نشوفو واحد المثال اخر. دونك هادي الا بغينا نمثلو بي، اش كنديرو هاد السلم ياك قلنا هنا 5. دونك هنا عندنا واحد نيوتن كيمثل لنا 2 سنتيمتر. دونك هنا اف كتساوي 5 نيوتن، يعني 2.5 غتكون فيها 2.5. دونك غنمشيو نيشان فين غنمثلوها. نقطة التأثير هي الجي، غنبداو من الجي، وهذا فليش غادي للارض حيتاش الارض كتجبد هاد الجسم عنده. دونك شحال هنا فيه هاد الفليش، فيه شحال فيه 2.5. دونك كتسميها بي.